بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم يعني سعيدين لهذا الخبر، خبر الاخلاء سبيل النائب السابق مسلم البراك، ويعني باذن الله ان شاء الله احنا متوقعين ان في الايام الجايه ان الملاحقات السياسيه اللي قاعده تصير سواء للنواب السابقين او شباب الحراك ان هذا الامر يجب ان ينتهي. يعني احنا اليوم نتكلم ونحن امام هذا مرفق القضاء، وقاعد نتكلم بصوت عالي. يعني احنا اليوم الاجراءات اللي شفناها اليوم بدخول القوات الخاصه وحضورها الجلسه، تعسف نعرف ان الجلسات علنيه وليست سريه الا اذا طلب القاضي ان تكون سريه. اليوم ما طلب القاضي، لكن تفاجئنا اليوم ان الجلسه منع دخول الجمهور، وكان هذا يعني كلام النائب السابق مسلم البراك في احدى الجلسات السابقه، قال يجب ان تكون المحاكمه على مرأى ومسمع الرأي العام. لذلك اليوم لم يسمحوا للرأي العام للاطلاع على الجلسة في جلسة التمييز. في الطرف الآخر احنا نتكلم بصوت عالي وقلناها في كذا مكان. أحمد الفهد هو ابن الأسرة الحاكمة، تكلم على مرفق القضاء وتكلم على بعض الشخصيات في القضاء، خرج واعتذر ولم تحرك أي دعوة قضائية. فحنا خلنا نعرف، يعني حنا الآن هذا مرفق مستقل، خلنا نعرف إن هل هناك قانونين، قانون يطبق على الشعب وقانون يطبق على الأسرة الحاكمة. يفترض الآن إذا كان الأمور يعني فيها شفافية أن يتم محاسبة أحمد الفهد اللي خرج فترة طويلة ويتكلم وذكر ونزل بعض الأمور. خل مرفق القضاء يحرك الدعوة القضائية. لماذا تحرك الدعاوى القضائية على البعض؟ وهذا الأمر يعني احنا نوجهه بشكل مباشر للمجلس الأعلى للقضاء في قضية عدم اتخاذ أي قرار بالنسبة لأحمد الفهد. الأمر الآخر، نعرف أن القضاء تصلهم القضايا من أمن الدولة. أمن الدولة هو من يحرك هذه القضايا. أنا أستفسر اليوم أمن الدولة هم اللي حركوا القضية على مسلم البراك في قضية في ندوة كفى عبثا. أمن الدولة حرك القضايا على كثير من المغردين والنواب السابقين وشباب الحراك. أنا أسأل سؤال بسيط وواضح. مرزوق الغانم طلع وتكلم في ديوانية محمد صقر وقال يا ذرية مبارك. طبعا ذرية مبارك تشمل سمو الأمير. يا ذرية مبارك تبون ننفلها ولا ما ننفلها؟ تبون ننفلها خلينا ننفلها. لم يحرك جهاز أمن الدولة أي قضية على هذا الشخص. كذلك بودي، جاسم بودي، ذكر في لقاء أن من يحكم الكويت هو حق البرقان، ولم يحرك جهاز أمن الدولة. لذلك حنا نقول يجب اليوم طلع تقرير أن الكويت هي الأعلى في ملاحقة المغردين. منظمة العفو الدولية وجهت رسالة اليوم، وصلت صباح هذا اليوم لوزارة الخارجية تطالب بإطلاق سراح مسلم البراك فورا ووقف الملاحقات السياسية. حنا بإذن الله نرى أن هذه الغمة سوف تنفرج قريبا بإذن الله، وأن إرادة الشعب بعد إرادة رب العالمين هي اللي سوف تتحقق. وشكرا.